السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معايا في حلقة مسلسلكم الشيق ورائع، مسلسل قلب الاسود. حلقة رائعة بزاف البنات. هذه الحلقة فيها بزاف ديال الاحداث اللي غادي يوقعوا فيها. غادي نشوفوا جهاد كيفاش غادي يتصرف مع نوح مسكين اللي غادي يضربو وغادي يحاول يغتصب ناريمان البنات. غادي يحاول يغتصبها البنات، غادي يولي وحش، ما غاديش يبقى داك الجهة اللي كنعرفو، غادي يولي وحش البنات. كيفاش غادي يتعامل، كيفاش غادي يدير مع ناريمان، وكيفاش غادي يسد عليها. المهم هادشي كامل غادي نشوفو ان شاء الله في الحلقة. كنطلب منكم ما تنسونيش من like واشتركوا في القناة فضلا وليس امرا، والله يرحم لكم الوالدين، والله يخليكم صحيحتكم، والله يفرحكم باي حاجة تمنيتوها. غادي نشوفوا ملاك اللي غادي تاخذ الموعد عند الطبيبة باش تحيد هذاك ال bébé اللي عندها في كرشها. المهم باش ما نطولش عليكم، فين خليناها في الحلقة اللي حطيت لكم. راه البنات كنحط لكم صراحة الحلقة بالترتيب. كنتمنى غير تكون المشاهدة، وكنتمنى تبارطاجيو القناة، وكنتمنى يا ربي تحتكم، وكنتمنى تساعدوني. الله يساعدكم في الحياة ديالكم، والله يفرحكم باي حاجة تمنيتوها يا ربي. المهم البنات، نوح غادي يقول لناريمان اجي عندي هنا، غادي تقول ليه لا، ولكن ملي غادي تشوف مسدس صراحة رفعوا على نوح غادي تخاف وغادي يجرها لعندها. وفاش غادي يجرها لعندها طبيعة الحال ما غاديش يعجب الحال نوح، ولكن غادي يقول للرجال ديالو جهاد، غادي يقول ليه شدوا، يلا شدوا عندكم. غادي يشدوا نوح وغادي يجر معاه ناريمان. ناريمان اللي كتقول ليه طلق نوح، طلق نوح، طلقني، ما باغاش نمشي معاك. يعني ناريمان ما بغاتش تمشي معاه، ولكن غادي يجرها. ومسكينه بقات غير كتغوت وكتقول نوح نوح عاد طلق نوح، اش بغيتي عن نوح؟ ولكن ما غاديش يسمعها، غادي يدخلها للطوموبيل وغادي يسد عليها وغادي يطلع حتى هو. ونوح بقى غير كيشوف، ما قادر يدير حتى شي حاجة باش يفك ناريمان من جهاد. وغادي نشوفوا البنات نوح مسكين صافي تصدم، يعني ما عنده حتى شي جهد، ما عنده حتى شي جهد باش يعتق ناريمان من جهاد. وغادي يمشي يقول لحسين، يقول ليه جهاد الحسين يلا سير، يقول ليه حسين شنو غادي نديرو ليه، واش نقتلوه؟ قال ليه لا ما تقتلوش ولكن نضربو مزيان. وغادي نشوفو داك حسين ولد الحرام غادي يقول نوح الحمد لله دارت الدنيا ورجعت عندي. غادي يقلب ليه جيوبو وغادي يلقى فيه التليفون، غادي يقول ليه واو التليفون غالي صراحة، وغادي يجبد ليه ديك الفلوس اللي كاينين تمايا، وغادي يجبد حتى البطاقة ديالو وغادي يبدا يقرا. غادي يقول ليه ماماك هي فوتون، ما كنتش كنتوقع صراحة يكون عندها ولد بحالك. وغادي يقول ليه هاد الفلوس غادي نفرقوهم. غادي يقول ليه شوف خالد هو الاب ديالك. وهنايا كانت ناريمان كتقول ليه طلقني، علاش كدير فيا هادشي، اشنو غادي دير نوح؟ ولكن جهاد ما غاديش يجاوبها، وبقات كتهضر عليه كتعيرو وقالت ليه شوف النهار الاول فاش قلت لك نتايا خائن وقلت لك القلب ديالك اسود ما كنتيش كتسمعني. وغادي نشوفوا البنات كيفاش غادي يبدا يضرب في نوح مسكين، بدا كيضرب فيه وبدا كيعطيه بالعصا هو والرجال ديالو، وغادي يعطيو القتلة ديال العصا البنات، وغادي يلوحوا في الجنب ديال الطريق. وفي المشهد الاخر غادي نشوفوا جهاد اللي وصل ناريمان لواحد الدار، قالت لي علاش جيتي لي هنا؟ قال ليها ماشي شغلك، وغادي يبدا يجر فيها مسكينه وهي يدخلها لهاديك الدار، وهي كتعير وكتقول ليها شنو غادي دير بيا، شنو غادي دير فيا، كانت خايفة. ولكن نوح هنايا كان عنده واحد الغضب اللي خايب بزاف البنات، غير غادي تشوفها تقول لي علاش شنو غادي دير ليا؟ قالت لي انا ماشي مرتك، انا ما كنت داك الزواج اللي كيجمعني انا وياك كيجمعنا غير في الوراق، يعني ماشي مرتك. غادي يقول لها واش بصح؟ غادي تقول لي بحالك بحال عائلتك، ملي قلتها لك دابا وليتي تاكدتي ليا هادشي، يعني انت واحد انسان اللي قلبو كحل وانت اصلا بحالك بحال عائلتك، ولدابا انا عارفه هادشي. قال لي هذاك نوح غير بغى يضحك عليك. قالت لي كيفاش بغى يضحك عليا؟ ما كاينش اللي كيضحك عليا قدكم نتوما اللي ضحكتوا عليا وانتوما اللي استغليتوني وقلتوا هاد البنت غير غبية، ولكن انا تزوجت بك غير في الوراق، ما تزوجتش بك باش انا وياك بيناتنا شي حاجة، ما بيناتنا حتى شي حاجة، يعني انا وياك زواجنا غير في الوراق. غير غادي يسمع هاد الهضرة بطبيعة الحال ما غاديش يعجبو الحال وغادي يكون غاضب بزاف. قال لها بصح يعني زواجنا ماشي ما كتحسبيش انت حقيقي؟ قالت ليه لا. وفاش غادي تقول هذيك الهضرة غادي يلوحها نيشان فوق الناموسيه وغادي تقرب منها البنت، غادي يبغي يغتصبها. هنايا فاش غادي يشد ليها غادي يشوف ليها، يبقى يشوف ليها في فمها وفي سميتو صافي، يعني ناوي يغتصبها. كتقول لها شنو كديروا؟ غادي يشدها نيشان في البنات كما كتشوفوا، غيشدها من وجهها، وهي مسكينه بقات غير كتغوت وكتقول لها شنو بغيتي دير، ولكن غادي دير ليها بحال هكا وشدها من شدها البنات من فخدها، يعني كانت خايفة بزاف منه. غادي تقول لها شنو كدير انت؟ غادي يحاول يغتصبها، ولكن في الوقت المناسب البنات غادي يرجع الوعي ديالو، غادي يطيح الارض قدام رجليها وغادي يبدا يبكي يبكي يبكي، وهي بقات غير كتشوف، يعني عارفه ترجع الوعي ديالها، كان معصب بزاف، وبقات كتشوفو غادي يخرج برا البنات، غادي يخرج غادي يمشي يجلس واحد القنت تمايا وبدا كيبكي فيها وكيقول اشنو هادشي درتي فيا ملاك، علاش ملاك حرام عليك، بغيتك بزاف ملاك، ولكن انتي كرفستيني رجعتيني واحد انسان اللي خايب بزاف، علاش درتي فيا بحال ما هكا ملاك، علاش تضربوك عليا هادشي، انا بالضبط انا ما كنتش انسان خايب. المهم بدا كيعطي المبررات راسو. كما عارفين راه ماشي انسان خايب، ولكن غير العصبية ديالو رجعته هكاك وكيبكي. والمهم كيبكي هنايا. غادي نشوف المشهد الاخر، غنشوف فوتون اللي كانت كتصوني على ولادها كاملين، حتى شي واحد البنات ما كيجاوبها، لا ملاك لا، المهم كلهم. غادي تجي عندها ديك امينه، غتجي عندها امينه غتقول ليها بنتي فوتون مالكي، شنو كديري هنا؟ قالت لي ما خالتي امينه كنصوني عليهم كاملين، على وليداتي كاملين، لا ملاك لا نوح لا اسعد ولا رانيا، حتى شي واحد ما كيجاوبني. قالت لي شوفي بنتي، عطيهم شوية ديال الوقت، مازال ان شاء الله يجاوبوك ومازال ان شاء الله يهضروا معاك. وفي المشهد الاخر بنت غادي نشوفوا واحد جوج رجال جايبين نوح معاهم في الطوموبيله ديالهم. نوح اصلا فاقد الوعي، ما كيدير والو، شوية كيسمعوا كيقولوا تحسين، كيقول تحسين، كيقول لي، قال لي هذاك واش كتهضر كتقول تحسين؟ قال لي عافاكم صوني عليه. المهم غادي نشوفوا هنايا نريمان اللي كانت جالسة وغتبان ليها ال costume ديال الفيسه ديال جهاد، وغادي تجبد منه تليفون وغادي تحاول باش تصوني على نوح، كتقول جاوب نوح عافاك، جاوب نوح. وهنا في نفس الوقت غادي يدخل نوح، التليفون ديالو كانت طايحة في واحد الخلا، يعني ما كاينش اللي يجاوب، يعني خلاوه في داك الخلا التليفون ديالو ما كانش عنده. وغادي تبقى تصوني، وغادي يدخل جهاد غادي يلقاها كتصوني، غادي يحيد لها التليفون، غادي يقول لها اشنو كديري زعما؟ قالت لي عافاك خليني نمشي عند نوح. قالت لها شنو غادي تمشي عند نوح؟ ما كاينش لا نوح لا والو، اخر مرة نسمعك كتهضري على هذا الموضوع. وغادي يحيد لها ديك التليفون، غادي يقول لها انت باقي مرتي وغادي تبقاي مرتي. غادي تقولي علاش كدير بحال هكا؟ انت بنفسك باقي كتبغي ملاك وكتعامل معايا بهذه الطريقة حيت انت كتبغي ملاك. علاش جهاد وليتي بحال ماك؟ علاش ما تمشيش وتصلح العلاقة ديالك مع ملاك وخليني عليك انا ونوح؟ قال لي هذوك الناس جايين غير باش يضحكوا علينا. قالت لي لا بالعكس، هما ماشي ضاحكين علينا، نوح عمره ما كتب عليا وعمره ما ضحك عليا، بالعكس انت اللي كتعدى عليا وانت اللي كتكذب عليا. واش انت نسيتي راسك؟ قال لي كيفاش زعما؟ قالت لي واش انت نسيتي بلي نتوما اللي كتبتوا عليا؟ حياتي كاملة وانا عايشه في الكذوب وانتم استغليتوني، خصوصا نتايا اللي كان تيق فيك بزاف ولكن هرستي الثقه، كان تيق فيك بزاف ولكن صافي انت ديك الثقة ما بقاتش، ولكن باقي عندك الوقت فاش تصلح راسك، تصلح داكشي اللي درتي مع ملاك وما تخليش راسك تادي الناس زعما تعدى على الناس. وفي المشهد اخر غادي نشوفوا تحسين اللي غادي يمشي عند قادرية، وكان واقف هكا كيشوف قادرية. قالت ليها لا قادرية واش كديري ليا اتاي؟ قالت ليه ولدي تحسين. قالت ليه ولدي اللي قالها لي حيت كيعرفك كيعجبك بزاف. قال لها شكرا لك بزاف، بغيت نسولك. قالت لي شنو؟ كانت هازه الكاس. قال لها واش ملاك حامله؟ وغادي تطلق لك الكاس وغادي تهرسو وغادي تقول لها شنو؟ عافاك ما تقول ليها ولدي قلت لك حتى شي حاجة. غادي يصوني على التليفون ديالو، غادي يجاوب وغادي يقول لها الو، غادي يقول لي سي تحسين انت هذا؟ قال لي اه. قال لي راه معنا واحد الدري سميتو نوح، راه مضروب بزاف وحنا جايبين معاه وهو اللي عطانا هاد النمرة. قال لي راه حنا غادي نديو المستشفى. قال لي لا ما تديوش المستشفى، انا غادي نعطيكم واحد العنوان وديو لتمايا. غادي يقول لها شوفي ما تقولي حتى شي حاجة لملاك، بالك مسكينه بركة عليها داكشي اللي فيها. وهنا دوك الرجال باقي كيهضروا مع تحسين، وغادي يقول لي جيبوا لي داك العنوان اللي قلت لكم. غادي يقول لي صافي واخا حنا غادي نجيبوا لك لتمايا وغادي نشوفوا. غادي يقول لي عافاك خالتي قادرية ردي البال لمالك، بركة مسكينه غير داك العذاب اللي كتعذب. وغادي يخرج وغادي يتلقى مع مالك، غادي تقول لي خويا تحسين فين غادي؟ غادي يقول لها سمحي لي بنتي مالك، سيري فطري بوحدك حيت انايا عندي شي حاجة زربانه وغادي نمشي نقضيها. قالت لي هانيه الوقت؟ قال لي هانيه الوقت. وغادي تقول القادرية خالتي قادرية واش وقعت شي حاجة؟ غادي تقول لها لا بنتي ما وقعت حتى شي حاجة. تحسين غادي يخرج، غادي يقول للرجال ديالو يلا دغيا ديوني للعنوان، غادي يقول عطيو العنوان هذاك السيد وغادي يمشيو. وهنا ملاك كانت واخا هكاك بقات كتشوف وغادي تصوني على الطبيبة وغادي تاخذ الموعد، غادي تقول لها انا غادي نجي. غادي تقول لها مالكي واش عندك شي زعما واش مريضه بشي حاجة؟ وغادي تبقى مصدومة شحال وغادي تقول لها لا انا غادي نجي حيت انا حامله. ومن بعد غادي نشوفوها البنات غادي تمشي باش طيح ال bébé ديالها، يعني ما بقاتش بغاتو. في المشهد الاخر البنات غادي نشوفوا هنايا حكمه اللي كتشوف الاخ ديالها كيصوني على جهاد، غادي يقول لي ما تبقاش تصوني عليا راه برصتوني، راه قلت لكم احنا جايين صافي. وفي المشهد الاخر غادي نشوفوا البنات باللي هذيك نريمان كتحاول باش حيت كتشوف جهاد كان غادي بواحد السرعة وكتحاول راسها باش طيح من السيارة. غادي يقول لها واش انت حماقيتي، واش تسطيتي، واش بغيتي تموتي؟ راه غادي تموتي ملي كديري بحال ما هكا. واش هذاك نوح كيستاهل هادشي؟ قلت لك بقاي بلاصتك. وغادي يغوت عليها البنات ومسكينه غادي تجلس وغادي مابقاش غتحرك من بلاصتها. وفي المشهد الاخر البنات غادي نشوفوا تحسين البنات غادي يجيبوا هذاك الرجال نوح لعنده وغادي يقول لهم شكرا لكم بزاف، غادي يعطيهم شي واحد المبلغ ديال الفلوس، غادي يقول لهم حيت بحالكم ما كاينش في الدنيا مازال. ما بقاوش الناس كيديروا الخير. غادي يقولوا لي شكرا لك بزاف، شكرا لك بزاف حيت عطاهم الفلوس، وهو اللي غادي يقول لهم شكرا لكم نتوما حيت عاونتو وساعدتو لا خطيكم. وغادي يشوف صاحبو جا عنده حتى هو اللي هو الطبيب اللي غادي يجي باش يعالج نوح. غادي يقول ليه شكرا لك بزاف صاحبي حيت جيتي. غادي يقول ليه العفو صديق ديالي، ما ممكنش تعيط لي زعما ما نجيش عندك. ومن بعد غنشوفوا البنات حكمه اللي قالت ليه تعطلوا بزاف هادو، علاش ما جاوش حتى لدابا؟ وغادي يقول لها صبري شوية حسين جا. غادي يقول لها منظر حسين واش جبتو زعما ناريمان؟ غادي يقول لها جابها خويا جهاد راه داها معاه. وغادي تقول لي لا هضر دغيا. غادي يقول لي صراحة شديناها هي ونوح، ونوح راه خلاها معنا السي جهاد ودا ناريمان. غادي يقول ليه هذاك صمد او منظر شنو وقع نوح، اشنو درتو ليه؟ قال لي صراحة عطينا القتلة ديال العصا ولوحنا في الشارع وغادي في الطريق زعما. غادي يقول لهم مزيانه ولدي يلاه صافي تقدر تمشي. غادي تقول ليه شوف قليله الحية كانت غادي تمشي وغادي تهرب عند خوتها وغادي يمشي لينا الورث. غادي يقول ليه ما تخافيش، اصلا كون كاع مشات اش بغينا حنايا، اصلا كتسالوا ليها بزاف ديال الفلوس، واش انت نسيتي بلي انا نصبت عليها؟ وغادي تقول ليه بصح نيت، وغادي تبقى ساكته وكتشوف فيه. من بعد ما قال ليها بلي انا راه نصبت عليها، انا راه كتسال ليها دابا المناير والمناير، واش انت نسيتي هذا الشيء؟ ما تنسايش هذا الشيء اختي. وغادي صافي غادي تبقى غير ساكته وكتشوف فيه وهو كيضحك وعاجبو الحال الشيطان. غادي نشوفو ناريمان ونوح وصلوا لتمايا. غادي يقول لها يا جدتها اخر مرة تفكري في هذاك نوح، نساي صافي، اصلا انت راكي دابا من دابا نسيتي. قالت لي عمرني ما غادي ننسى نوح حيت انا نوح كنبغيه بزاف، وديروا هادشي في بالكم. غادي يقول لها ما غاديش تخرجي من هاد الدار مازال. وغادي يقول لهم شوفوا اللي عطاها التليفون ولا شي حاجة ما يلوم غير راسو، غادي نتفاهم معاه مزيان. وغادي يقول لها لا دخلي طلعي لبيتك. غادي تقول ليه شحال خاصني ندوز هاد العقد ديال الحبس، واش نبداها من دابا ولا حتى من بعد؟ وغادي تمشي وغادي تخليه وهو بقى مصدوم وكيشوف صافي، يعني ما حاملش راسو بديك التصرف اللي كيدير، فهمتوا يا البنات؟ يعني كيدير داك التصرف ما حاملش راسو. وهذيك اختها ولا اختو بقات كتضحك عاجبها الحال البنات حيت كتشفى في ناريمان. وغنشوفوا البنات ملاك اللي كانت قالت لي القادرية خالتي قادرية انا غادي نخرج. قالت لي بنتي فين غادا؟ قالت لي غادي نخرج عندي واحد الغرض. قالت لي عندك بنتي تمشي ديري شي حاجة في راسك ولا في ولدك. ومن بعد البنات غادي نشوفوا فوتون اللي كانت في الخدمة ديالها وكانت كتبيع في الزرابي اللي ما عمرهم تباعوا في داك المحل، وداك الخدامين اللي كاينين تما صراحة جاتهم الغيرة من فوتون. وغادي يقول لها شوفي كيفاش كتبيع صافي حنا مشينا فيها. وغادي تبيع ديك الزرابي، غادي تقول لها عافاك اجي جمعهم ليا. غادي يقول لها واش ما كتشوفينيش انا كنجمع في هاد الزرابي؟ وغادي يسمعوا ال patron، غادي يقول لها لا فوتون هضرات معاك، يعني اي حاجة قالتها كلمة ديالها ما كتعاودش. غادي يقول لها لا فوتون خاصني نزيدك في الخلصة ديالك. قالت لها هادشي ما متفقينش منه من الاول زعما، قال ليها من دابا غنهضروا عليه. غادي نشوفوا البنات هنايا تحسين اللي كان كيشوف نوح وبقى فيه بزاف. من بعد ما شاف ديك الحالة اللي كان فيه قال لي واش صمد زعما العائلة ديال صمد هما اللي داروا فيك هادشي؟ غادي يحرك راسو، غادي يقول لي واش صمد، ما غاديش يهضر. غادي يقول لي واش جهاد، غادي يقول لي وغادي يقول لي غادي ننتقم منهم. غادي يستنيفو وغادي يعيط لملاك، غادي يقول لها السلام ملاك، غادي تقول لها السلام اخويا تحسين. غادي يقول لها صراحة بغيت غير نعيط لك نقول لك باللي نوح راه صيفطوا له واحد الخدمة فانقره، داكشي علاش نسى التليفون ديالو، قلت بلا ما تعيطي ليه وتخلعي عليه، داكشي بغيت نعلمك. ولكن جاتها عجب، ولكن كانت كتيق في تحسين. قالت لي صافي اخويا تحسين شكرا لك. وغادي نشوفوا الطبيب اللي كيداوي في نوح. وهنا البنات وصلت معكم نهاية الحلقة، الى الحلقة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم وشكرا لكم بزاف بزاف.